حيا الله ابو رضا، على راسي، حياك الله. كرار جيب لي الشاحنة هاي بي سي، شاحنة. انا لا سيطر وطحونه، انا درع مدنجه. بس خله لا مو وياي، لا صور الشيخ. هو جاي يفتر على الديوان. لا بطل مجال عمي. راح تتلبح واخر عني. مو انت ما بيك فايده، لا تعامل لا مشي الشيخ. لا ارجع لي ورا وشوف. لا صير قدام، افتح لي طريق، يلا. هو جاي يمشي. لا هذه مو نفر. شوي يا عم، شوي. اعطيه. لا مو صور راسي. على راسي. شوي حكي، باوع ما بيك فايده. على راسي. عفوا حكي. خلوه وحده هو بنتي واحد. يلا عم. الله حياك الله. واو جاي يفتر الشيخ، لا تسويها، يفتر من نعم. اي لا مو يسلم على العالم، هو جاي يسلم على الناس الواقفه كلها. شنو الفائدة في فيها؟ انت قول. لا صير قدامي، لا صير قدامي. انت جاي تمشي براحتك. لا قدامي صير وراي. يلا. هسه مثلا نعم مصور شلون؟ خوش غير تفتح لنا طريق او وقفت. شو؟ يلا شلون؟ اكو واحد بفايده تفيدني. انت كل الفائدة بك ابو علي. على راسي وتزعل مني العالم، انت هنا عربية مو محله؟ لا. ها انا ابن النجف. على الراس. راح نفتر. لا شلون راح نفتر؟ لا انت احنا شلون نفتر؟ اسرع على راحتك. هو شلون راح نفتر؟ احنا نفتر. يخافون جاي يصور يا جماعة صيد. على راسي. راح توقع وراك قبل، دير بالك. هذا السيد الرفاشي. عيوني هسه كمل تصوير. كمل جلسه تدريبية. راح توقع هنا، راح يفتح وجهه. بس تعال هنا. لا توقع حجي، لا توقع. شيخ طفيل، احنا طفيل نريد تجينا ورفعت راسنا بالله العظيم. صورة. اسحب شوي. هذا ابو ربع. حتى لا تكسر كله، خليك تكسر اضرب. عبالي يعني تفيدنا بشغله. شو اسوي ابو علي؟ هو عمي شوف هاي ولد. ابو كان وصلنا هسه كملنا. يلا حجي افتح طريق. الف رحمه الوالدين، شريف وعلي. بس هو طريق عمي يسلم على الناس، هو يسلم على الناس القاعدة مو الواقفه. امشي يا عمي امشي. بس هو مو وقفنا. روح. انا اعتذر منك. على راسي. افتح طريق عين، افتح طريق رحمه الله وقف.